ثم لمست جبهته قبل أن تتضح الحيرة من أول سطر يكتب في تاريخ لا شيء، وقبل أن تنتشله أيديهم من تحت غطاء الهدم. تسربل بالعراء بروح منصهرة وجسد يرتجف، صوته ممتزج بلزوجة الصمت، تندو الأحرف بفتور قادم من حنجرة محشوة بأبخرة البارود، صرخات مبحوحة تتشبث بأحباله الصوتية، مؤطرة بحجارة حجرته الملتهبة. صورته بجوار سريره ما زالت تملأ مقلته. وقف هناك ممسكا باللعبة التي أهداها إياه أباه. وقف بداخل حجرته يناديه، يستحلف أمه أن تأتي لتأخذه في حضنها. كلما ارتجف كان دفء ضمتها يستجمع أجزاءه. برغم الفزع ورجفة جسده النحيل استشعر ظلها يعانق روحه. زاغت عيناه ولم تجد للأم وجود. كان العدم يغمر المشهد. استحلف المسعفون براءته أن تصرخ. في عينيه تلمع كل معاني الخوف. لم يرحم غدر القصف بهجة ضحكته. نزعها من جوف صدره انتزاعا بين الماضي والآتي. تقف حكايا مواربة تتعثر فيها نظراته، لا يعلم هل سيعود داخل حجرته ويملأ المسافة ما بين الجدار المهدم وجسده المرتجف، أم سيظل عند آخر درج الهذيان ويدوم لقاء الفزع عند غياب الشمس. الله.